مساء الخير متابعينا الكرام، واليوم وياكم بضاعة كلها جديد. الله وكيل، فول الفول، جنط، شنو تردون متوفر، كابات، فساتين، موديلات كلها فول الفول، كلها حق وتعالوا. جنطة حبايبنا، ماركات درجة أولى، براندات عالمية. عين شوفوا كل أصل الجلد طبيعي. الكرام شوفونا شنو وفرنا لكم. جنط عيني، جنط ماركات عالمية، براندات كله ماركات عالمية درجة أولى. شوف شوف اسعارنا بلاش. طيبة حبايبنا متابعينا، موديلات أصلية درجة أولى. هذا البوك عيني، هاي حقيبة ظهر موديل كويتي درجة أولى، ماركات عالمية، والأسعار يمنا بلاش البلاش.